ما بعرف قديش الله بحبني انا كون عم بقدر فوت على هيك بيوت بلبنان، قديش عم بقدر اكتشف لبنان، قديش عم بقدر التقى بهيك عالم. ما بعرف. بيعجبك بالرفش ها؟ معلم رفش انا. عم بشتغل وعم شم ريحة الزيتون. عم بشتغل وعم بتذكر ايام انا كنت صغير بالجبل وكيف كنت ساعد بجنينة. معودين علي بلش عم باكل بترويقة بفول بحمص بمنقيش. اليوم غير، رجعت على الشوف، رح فرجيكم الشوف بمنظار تاني، رح فرجيكم كيف كل واحد منكم بيقدر يعمل فرق. رجعت على الشوف واليوم معي رفش. ليش معي رفش؟ لأن رح نعمل شيء منا عاملينه قبل. أكيد الشوف فيها أكل طيب، أكيد فيها المحمية، أكيد فيها أوتيلات، بس فيها أكتر بكتير من هيك. ومين رح أعرفكم عنهم؟ نزار صديقي يلي بآمن أنه هو من الأهم يلي عم بيشتغلوا بلبنان كرمال البيئة. نزار رجعت على الشوف، شو رح نعمل اليوم؟ اليوم مختلفة الزيارة، اليوم عم نحكي زراعة مستدامة، اليوم عم نحكي إنتاج زراعي، عم نحكي إنتاج حيواني، عم نحكي تحويل للمنتجات، وعم نحكي سياحة زراعية. بدنا نتأكد إذا كنت بتعرف الشوف منيح اليوم. أها على الشغل. ليتس جو. أنطوني، هيدي الخلطة اللي عم نشوفها اليوم هي مكونة من نشارة اللي جاية من الأراضي الزراعية، يعني من الفضلات الزراعية، من الشحيلة اللي بتطلع من الأراضي الزراعية ومن الأحراج، ومن شفت الزيتون. شو سبب نعمل هاي الخلطة؟ لأن نصنع شيء اسمه بريكات أو الحطب الصناعي أو الحطب المضغوط، اللي هو بنستعمله كبديل عن قطع الأشجار. يعني بدل ما نقص حطب لنستعمله للتدفئة بالشتاء، هيدا هو البديل عنه. لكن بتبلش اشياء هون. هيدي اللي بيطلع من الحراش من فضلات الشحاله. شفت الزيتون. هذا كمان بنضبه من المعاصر، خلطناهم مع بعضهم. خلطناهم مع عودي، صنعناهم، طلعت بهالشكل. هيدي العودي هلا هي عمرها يومين بعدها طريه، وهيدي 10 15 يوم بصير مثل هيدي، بتكون جاهزه للتعليق. وبتنباع هيدي بهالصندوقه. مثل هاي الصندوقه بال 5000 بنباع. قطع ظهري 5000. نكست على وادي بتلون. يلا نروح على الأراضي الزراعية. وادي بتلون. ميرسي. وبوعدك رح ركب شمينة عندي بالبيت، بس انا حبيت الفكرة وحسيت فيني اعمل فرق بالطبيعة. خلصت الفنجان، وصلنا على ضيعة بتلون. بلبنان بنشوف بيوت قديمة، بس بلبنان ما بنشوف ضايعة مثل ما هي، بعدها مثل ما هي، منا منزوعة مزبوط، ما فيها سقف، بس ضايعة. خبرنا أكثر نحن وين، كثير حلو. بالضبط. انتم هون بضيعة بتلون القديمة. بتلون هي كان عبارة عن 22 بيت كانوا موجودين هون بالوادي تبع بتلون، بنسميها بتلون تحتها. فبسنة 56 صار في زلزال وتهدموا البيوت تبع هول البيوت الموجودين هون. طيب رح نبرم برمي نفرجيكم البيوت القديمة، كيف كان العمار، سماكة الحيطان، الحجر، لونهم، كيف كلهم نازلين على بعضهم، القناطر. برمي ونكفي المشوار. وين بدنا نبلش؟ يا ريت بيتظبطوا، كتير مكسرين، حيطان لاوقة على الاخر، بس ولا احلى من هيك. بس لو شي جمعية بتيجي بتنظفهم وبتظبطهم، بدهم كلهم يرجعوا يتفكفكوا مثل البازل، بينعمل فيها من احلى مدن العالم. كل الضيعة قشطت.
28 بيت، الوحيد العقد. قديش العقد مهم وبقدر يضاين مئات السنين. فبعتقد كل واحد منا لازم يعمر بيته اليوم عقد، ما حدا بيعرف. لكن الاكسبيرينس لازم تبلش عم تجربوا تعملوا انه ترجعوا تردوا القديم، ترجعوا تردوا الزراعه، ترجعوا تردوا اجواء المزارع وكيف بيعيش. واحد لازم ينزل بهيدي بالتراك تعيش اكسبيرينس. صح 100%. يعني الاكسبيرينس مثل ما لاحظت كثير حلوه. اول شيء فيو اوبن، انت مش قاعد بقلب سياره او فان، حتقدر تحس الانرجي الحلوه الموجوده بالوادي، هواء النهر، ريحه الجوز، اتس ديفرنت اكسبيرينس. واكيد بتزيد هيك، بتزيد حماس على الموضوع قبل ما نوصل على جزء الزراعه والترويقه وكل هالامور. في راس الواحد بيوصل عندكم بيشوف المنطقه القديمه او بيجي على الايفنت ب 16 17 18 اب، بالضبط بكفي بتنزلوه لتحت، بتعيشوه اجواء الحقله وبيقطف وبياكل 100%. تطلع بضغط من هون في اكس بيكون. شفت بتبين عندك هون هلا الحجر، هذا الاكس بينزل لهون، في فراش كبير هون، فراش حديد بطل موجود. تضرب الماء بيبرم الفراش، بيبرم الاكس، بيبرم حجر المطحن. وعلى برمة الاكس كان في عب بيقولوا له فوق من فوق هذا بحطوا فيه قمح، بصير الاكس على برمته بيضربوا شوي وشوي، وبس يضربوا بصير ينزل شوي وشوي قمح على الحجر بيتحمل. فراس وصلنا على جنينه عجقت، خبرني هن مين؟ شو عم تعملوا هون؟ وعم شوف شباب. صح. انا بالضيعه هون بلشنا نحس انه في الزراعه بتخف كثير، المزارعين كبروا وصار في زراعه كثير تقليديه، ففكرتنا فكره مشروع جديد، زراعه بتشبهنا كشباب، زراعه بتكنيكس جديده، كلها اورجانيك، كلها سستينبل. فجمعنا مجموعه شباب من ضيعه حوالي 15 20 شاب، عم ناخذ اراضي من العالم، من اراضي مهمله كلها متروكه، نستصلحها عن جديد، نزرعها كلها اورجانيك عم بتصير، وكل سنه عم ناخذ اراضي زياده وزياده، عم نكبر تيرجع يتحقق الحلم ويصير الوادي كله سوا اورجانيك من جديد. عم نحكي عن شباب بس تعرفكم عليهم، شباب يعني شباب. فالشباب عم تعمل زراعه، الشباب مبسوطه تقعد بالحرش، الشباب هلا متعرف عليهم. وقد صرنا بنقول انه لبنان فول اوف اوبورتونيتيز، مش انه ما في اوبورتونيتيز. فالشباب لقوا شيء يعملوه، مبسوطين قد الدنيا، ورح يطعمونا من خضرتهم وتعرف عليهم هلا على الترويقه. هندبة، ركة، بقدونس، من جميعه. نحن اول مره انعرضت علينا هذه الفكره، استغربنا بكوننا نحن بنتعلم جامعات وهيك، وكنا بعيد شوي عن الاجواء، لحد ما جينا اشتغلنا هون بالارض، وكان جدا شيء ممتع انا وهالشباب. وكان حلو انه شيء نحن عم نزرعه ونحن عم نتعب فيه، ولما تقطف الخضره الاورجانيك النظيف اللي انت عم تعرف شو عم تحط فيها، عم تشتغل فيها، كان جدا شيء ممتع. وتحمسنا وصار عندنا شيء هيدا مثل روتين، خلص تعودنا على الفكره كثير. انتوا اليوم عايشين هون دايما؟ ايه دايما. كثير حلو، كثير حلو الشباب، واحد يشوف شباب عم بتعيش حياه مزارع اجمالا يكون عمره 50 وزياده. سيدر جراند جاردن، وصلنا عشنا الاكسبيرينس، طلعنا بالتراك الصغير، تمشينا، طلعنا طلعه كثير قويه، خسرت كل الكالوريز، وصلنا لهون اكلنا اكل الروعه، اللبنه التقليديه القديمه، المنقوشه المحمصه اللي عم بتكسر تكسير، الفطاير اكسبشنال، وغيره من الاشياء، الزعتر، دبس التفاح، انكريدبل بهالاجواء كثير رايقه، صوت الطبيعه، ما بعرف شو بتقول. فهيدي هي يعني اللي شايفينه اليوم، الاجواء العائله اللي عايشينها، كل واحد منكم في عيشها. كيف بتلاقون؟ انستغرام، فيسبوك او جوجل مابس، لقيته هلا زدت الصور فيكم تشوفون.
وانا مبسوط بترويقتي. ميرسي لانه جمعنا كلنا سوا. صحتين. ميرسي على الاستقبال. صحتين. وبرمي بالشوف اوتنتيك شوف بتكفي. روعة. عم ببرم اليوم بالشوف وعم بكتشف محل، عم بكتشف وجهه جديد انا ما كنت بعرفها قبل. فيها زرع، فيها ناتشورال برودكت رح نسميهم مش اورجانيك، فيها الناس عم تزرع اكثر، عم تهتم بارضها اكثر. خبرني شو الحلم وشو الهدف واليوم على شو عم نشتغل؟ أول شغلة عم نرجع نحيي الأراضي القديمة المتروكة. هذا من ناحية، أول ناحية. ناحية تانية عم نرجع نخلي الأراضي المزروعة تشتغل بطريقة مستدامة. الشوف بايوسفير ريزيرف، مش شوف ريزيرف يعني مش شوف يلي هي محمية الأرز. أكيد. شوف بايوسفير ريزيرف اللي هي كل منطقة الشوف، انتم مهتمين فيها. صحيح. والهدف الأساسي من هلا لكم سنة الكل يزرع مزبوط، يقدر يشغل أكتر، ينظف أرضه أكتر، يحافظ على ميته أكتر. عم نشتغل على كونسبت كتير كبير. 100%. كل حدا بيقدر يجي يزوركم ويعرف حاله إذا عم بياكل هالفواكه والخضرة عم بياكلهم مرتبين ونضاف. وأكتر شفنا اليوم التقينا بالشباب حتى. بتطلع على الشوف نابع الجنينات، بتنزلوا بتقطفوا انتم فواكهكم يلي مثل شايفينها 100% ناتشرال، وبتسمعوا صوت المي النبع بقلب الارض. بيتغدوا عندك صح. لقمه طيبة أكيد من الضيعه. من الضيعة كله أكل بسموه أكل بيئي بامتياز. سكر على الحل. هيدا اذا بتمشى تحت نتمشى تحت. يلا. واو. تفضل ضيف ولكن رجعنا. بنجدد شجر، ما بنخلي شجر يعطى، بنحط شجر ضل الجنينة مطلعة عاطي شوية حياة لها. مثل ما هي من الشجره. هي هو بس تقطف حبة لأنهم بيبقوا حد بعضهم، بس تقطف حبة بيطلعوا اثنين. طلعوا حشرات. ايه ما عمل لك اسف. طبيعه 100%. يعني حتى الحشيش ما من اكسبشنال. مستوية عن الشجرة. قطر. واو. انبسطت فيه كتير. المي عندك ولا اسقع من هيك ولا اطيب من هيك. بير موجود هون بالارض، واكيد رح ارجع تندوق اللقمه الطيبه ويمكن برجع بنام مع اولادي. يا اهلا وسهلا فيك. هيدا وبدعي كل واحد منكم يجي. وسخة الكاميرا روق. عظيم، صار فيك تقشع. وصلنا عند رمزي، تعالوا تعرفكم عليه. هاي رمزي. يا هلا. كيفك؟ سهلا يا منيح؟ الحمد لله. أرض، خبرني شو عم تعمل. هيدي الأرض كانت أرض محمولة من 50 سنة على زمان جدودنا، ومرتاحة، أرض مرتاحة. إجا الأستاذ خالد والمحمية عرضوا علينا مشروع الأورجانيك، الزراعة العضوية يعني. كانت الأرض كلها بعدها، هيدي الأرض كلها كانت بعدها هاي مثل ما شايفها. ونحن كان هدفنا يعني هيدا المشروع. قديش حلو واحد شخص كان يزرع قبل على الطريقه التقليديه وكان يلقط هيدي المرشات ويبلش يرش يمين شمال. اليوم مقتنع 500% انه الرش ما بيسوى، وبدي ازرع طبيعي. مليون بالمية. بعدين انا مرتاح من حملان المرشي ومن حملان الموتير ومن دول عم بتنشي او عم بطعم العالم سم، وعم بيطلع لك زيت النتيجه احسن. هاي النتيجه قدامك هلا بتصورها. تعال تفرج. ايه تفضل. على البنات انتبهتوا قديش عم نرجع نحكي اليوم اكثر واكثر بزرعوا الاشياء حد بعضهم تيخدموا بعضهم، وعم نشوف الحبق مكبوب وين ما كان. والحبق بنعمل منه بيستو بنحطه بكل الاكل ريحته حلوه. هاي الزراعه العضويه، هاي الزراعه المستدامه، هاي اللي بدنا هي، هاي اللي بنمشي عليها كلنا. انا مش شايف اكرم من هيك عن جد. لا ايش طلع قطفهم وحده وحده وقصار، صار لي ساعه بصرخ.
ميرسي، انبسطت كثير تعرفت عليك. هلا، وان شاء الله يا هلا، الكل بيجي صحتين، لعندك. صحتين. يلعب بال يوصل لعنده كثير هينه، بيرجع بيتصل بمحمية ارز الشوف، بيعطوكم رقم كل شخص وين موجود وبيغنجوكم مثل ما غنجوني. هاي خيرات عين سحلت وارض عين سحلت الطيبه. كان بدي اقول ميرسي للرئيس بلديه ومحمية ارز الشوف كل العالم، وببعث سلامه لماما. هاي وائل، هاي، خبرني نحن وين؟ نحن بعنس حالتا بالجاست هاوس، راستفول جاست هاوس. نحن صرنا شي 6 اشهر مبلشين. بيجوا لعنا العالم بيعملوا الاكل الجبلي الطيب، هن بيحضروه بايدهم. وعندي الجاست هاوس مؤلف من 6 شاليات. تفضل. جاست هاوس فيه 6 اوض، 6 اوض، ايه صحيح. بنسميهم شاليات لانه هي مش بس اوضه صالون مطبخ. 100% بيت تستقبلوا عندكم بالبيت، مستعمل عنا بالبيت. ومثل ما عم شوف ناس مش اول مره صارت جاي من عده مرات. 100% ايه، عدة مرات. بتطعمون انتو؟ ايه، مين بيطبخ؟ مدامتي بتهتم بالاكل وهي بتعمل كل شيء. اكل تقليدي من الضيعه. من الضيعه، كل شيء اذا بدك، كل شيء خضره موجوده نحن عنا. شو عم ناكل اليوم؟ مسقعه، باذنجان وحمص. عندك التبوله، تبوله، ورق العريش، اوكي، والكفته والبطاطا. اكلات البيت مثل ما بتاكلون بالبيت. 100% مثل ما بتطبخ بالبيت، يعني نحن بناكل منهم نحن والضيوف اللي بيكونوا عندنا. بلا تفلسف، عادي. عادي. القدر بده يكون في بروجكت، يكون في ايفنت، نحن بنشوف بالغلط وابدا ما عاملين حساب. جايين لهون قبل شوي فورم فيلي اللي هو سيزرز بروجكتس، وفي وراي يوغا فيستيفال، بعتقد في شي 200 زلمه ملقحين على الارض. فتعالوا نفوت نشوف الاجواء. وفيلي ركض اكل. واحد بيوصل على عين سحلتة على بيت كتير حلو، بيبين عن الطريق طابقين، بيبين حلو بس ما شفتوا شيء لحديت ما تفوتوا لجوا. خبرنا عن هالبيت، عن هالميزون دوت، عن ما رح اقول اكثر من هيك. ليك هيدا البيت بفتكر من احلى بيوت بعين سحلتة، ويمكن بالمنطقه، ما بعرف. كانت حالته كتير كتير تعبانه، واللي عملناه هو عمليه انقاذ. يعني كنا بدنا نخلص هيدا البيت من ما يهبط، اما يصير شي يوم فيلا، شو بعرفني، مع اسانسير. يعني مش هيدا ابدا النظر تبعنا. تعالوا نعمل برمة بالبيت وبنكفي. هلا بتتعود على الكاميرا انا وياك. كثير سريع. يلا. طيب يلا. واو عن جد، يعني واحد بينتظر، بدي اقول انه بشوف في جاست هاوس، بيت الناس بتستقبلكم عندهم، في اوتيل، وفي شيء unconventional not expected هو هيدا البيت. It's a comeback to the roots. ما الواحد يلي بيعيش اليوم شوي بيطيروا عقليته، بس تقعد شوي بالجبل بيرجعوا عقليتك بياخدوا محله. كتير ضرورية هالشغلة. الواحد بيشرب مي من النرويج اما من العين، بتعرف شو هيدي يعني؟ يعني كله صار. ايه ريحة البندورات، مي بالبريق، رح ناكل لبنة بعد شوي، والاجواء بتعقد، وعن جد عاملين بيت رائع. شكرا كتير حلو. شكرا، الله يخليكم.
كافيه فرماج فرنسي. انا مشغول، خلصها نلتقى بالوقفه اللي بعدها. كريم سبقني. من بعد اللبنه صار بدها سلطه، وقبل العشاء عملنا عشاء تاني. وصلنا عند فادي، كونسبت كتير جديد، ريستو باب بقلب عصر الشوف بالفخاره، لحمه سوبر طريه، والحلو انه بتجي كتير سخنه لانه بعده بالزيتات وعم تغلي، مقاني مع باذنجان، بيرفكت كومبينيشن. ترك كل شيء، جيت لهون عملت باب اند ريستورنت. يس، خبرنا عن الكونسبت. بعد نحن عم نبلش جديد، بس بعد ما برمت الدنيا I have a passion وعندي حلم بلبنان و I'm gonna make it in Lebanon. في بيبي ستبس بدها تبلش وبلشنا فيها. عملنا الاكل اللبناني بتويست صغير مثل ما شايف، افوكادو ولحمه، مقانق باذنجان. Everything here is purchased from the من الدكان، من محل الضيعة. كل شيء من الضيعة ما بنطلع برات الضيعة. In a way or another نحن community هون، we're helping each other لنوصل للي بدنا اياه. هيدا الكونسبت تبعنا. فادي زيستو باب، تعالوا لهون شجعوه، بيفتح بهاليومين. نحن اول ناس عم تجي لعنده. كبيره، مسقعه مجلده، لقمه طيبه، قاعده رواق، الطقس كتير حلو هون، برود ماكسيموم، وهيدي الاجواء. كيف التقينا ما بعرف، كيف صرنا هون ما بعرف انه بعدنا عم باكل فاكهه وخضره من عبكره، بعرف انه هالست تيابها كتير حلوين، وطلعتني لعندها على جنينه الكتير حلوه ومرتبه تخبرني شو بتعمل اكثر بكتير من فواكه بالشوف. احلى خبريه بهيدي الجنينه مش شو عم بعمل انا، شو نحن عم نعمل هلا، عم نكفي شغل الجينيوس مان بلشوا. اوكي، نحن بس وي ار الكونتينيتي تبع شيء بلش قبلنا. وهيدا الزلمه اسمه القاضي بطرس نجام. بلشنا نزرع الشجر، اكيد كانوا الشجر بلشوا يكبروا، بس صرت اقول انا طيب لبين ما ننطر الشجر شو بدنا نعمل؟ هات لنحط لافوند، هات لهيدا، وبلشنا بمشروع اسينشال اويل. قالوا لي رح اتعرف عليكي، بس ما كنت عارف هالقد عن اخبار. يعني بعتقد نعمل حلقتين بس عن معاصر الشوف، عن شو عملته لمعاصر الشوف، عن الفستيفال اللي صورته مره من 4 سنين، وبعترف انه ما رجعت جيت من وقتها ما لحقت، بس رح ارجع اجي، وكتير محمس نرجع نلتقى عن جديد تخبرينا اكثر تاريخ هالمنطقه اللي يمكن الناس ما بتعرف قديش مهمه الا بالبيوتها القديمه وبصحتها، بس هي اكثر بكثير من هيك. في خبرك 100 خبريه، اذا فيك تعمل حلقه كل يوم خبرك كل يوم عن موضوع. اوكي، فيها يكون عن الارت، عن الزراعه، عن السياحه، كل شيء فينا نحكي بكل شيء، خياطه، اللي بدك اياه. رح اعمل حلقه عن الخياطه. اوكي كول. بينا نحن بنحب بلدنا، بنحب ضيعتنا، كان كل شيء همنا انه كل الناس ترجع على الضيعة. وبعدين اجى لنا ظروف، اجت الحرب والناس فلت بعد الحرب، وبس جينا رجعنا شفنا انه هالضيعة مهجورة. عملنا الأوبرج، عملنا أوضة صغيرة بالأول منشان انه كل اللي بعد ما عنده بيت يقدر يطلع هو وعائلته ينام هون بسعر رخيص. واهتمينا بالضيعة، واهتمينا بكل مشاريع الضيعة، كل الناس اللي عندهم مشاكل بالضيعة كنت أنا بركض أحل لهم إياها بدون أي مصلحة. عملوني رئيس بلدية، قعدت 15 سنة رئيس بلدية. أنا سويت كل شيء هذا تساوى. بس ما عرفتهم أنت مين، كتير مهم، ما عرفتهم أنت مين وما عرفتهم اليوم شو عم تعمل. أنا رح أقول لك مين أنا. اسمي شارل بطرس نجام، ابن الرئيس بطرس نجام. سميناها على بكره حلقه العلم والتوعيه، وحلقه العلم والتوعيه بتكفي بعد في اليوم عشيه وبكره. ميرسي على وقتكم. فيكم.
الفندق اوتيل كتير حلو، الفندق عنده عشاء، عنده غدا، عنده بيفين هالاحد. اليوم السبت بالليل عم نتعشى سوا، ومثل ما عم لاحظ انه في 4 صحون باذنجان. خبرينا اكثر. ام بطرس بتزرع بالصيف عنا كل انواع الخضره اللي بتطلع عنا، مشان هيك ما عنا منيو. اصلا عنا منيو حقه 20,000 ليره، بس ما عنا شو في بالمنيو، لانه شو منشيل من الجنينه بنطبخه بنعمله طبخه بيجي على الطاوله. هالجمعه قررنا انه نعمل عيد الباذنجان، مهرجان الباذنجان. مهرجان الباذنجان. هو احلى هو اسمه مهرجان فيستيفال ايك بلانت. لقمه غير شكل، باذنجان روعه. كثير انبسطت على الورق، كثير انبسطت تعرفت عليك اليوم، تعرفت على يلا يعني amazing experience. من الساعة 6 ل 9:30 حكينا عن الضيعة، حكينا عن الفواكه، حكينا عن الخضرة، حكينا عن فتنا على البيوت القديمة. I feeling lucky قديش اكتشفت وتعرفت على اشياء اليوم. بيخلص نهاري رح كفي عشية. ميرسي كثير استقبلتونا عندكم بالفندق، ومشوار شو ببلش بكفي. اوكي. It's good. It's good. Very nice. اهلا وسهلا فيكم بجباع. رئيس البلديه ايهاب حماد. هذا النشاط هو لتاكيد وضع جباع على السياحه البيئيه، وخاصه الزراعيه البيئيه والسياحيه. جباع هي بلده على ارتفاع 1250 متر، معظمها اراضي زراعيه. الناس اللي بقلبها كلهم مزارعين بنسبه تقريبا 60 ل 70%. ونحن اليوم بنشاطنا هذا هو انطلاقة هالعمل البيئي وانطلاقة العمل السياحي، وإن شاء الله كل الناس يكونوا مبسوطين. وأهلا وسهلا فيكم. هلا نحن افتتحنا الدرب الجديد، درب الحجر. درب الحجر تقريبا مسافته 2 كيلو ونص تقريبا، وهلا عم نفتح درب جديد كمان ثاني رح يكون تقريبا 10 كيلو. 10 كيلو بيطلع على سفح الجبل، بيطل على البقاع الغربي، بانوراميك فيو من فوق، شيء بجنن بياخذ العقل. هيك ببلش تاني نهار بتشوف سارة رح تمشي، رح تعمل كل الدرب، انا رح انطرد احضر لها منقوشة زعتر غير شكل، واول ما ترجعي تروي علي. ديل. يلا روحي انتبهي على الطريق، خبريني شو رح تشوفي. انه في منقوشة كتير طيبة ومونة غير شكل، معقول اتركهم للستات؟ تعالوا نتعرف عليهم، وهن رح يمشوا، رح يعملوا سبور كتير حلو وبيرجعوا ومنروقهم. ليتس جو. استحليت. تعرف كتير مبسوطين بقى؟ أنا بس بقيت هون تأمن على المنقيش، مش يعني مع بالي امشي، بس تيروحوا ويكون في شي ناطرهم. ميرسي ميرسي وحياتك ميرسي. منقوشة الجبل تقليدية مع زعترات
حادين حادين حادين، طعمة الأرض واو. يعني مثل ما بتستعمل ببيتها بتستعمل. طلعوا حاطة زعتر ومحمصة هي السمسمات. لا هيك تبريشة يا بلا. هاي بندورة جبلية جباعية وأهم من هيك. طال عمركم. Inhale, exhale. We are going to walk on the moon. Shh, Houston, shh, can you hear me? وصلنا عند رحل. رح امشي على القمر. رح نتعرف هلا على ليش النحل كتير مهم بلبنان وخاصة بشوف. هاي رائد. هاي. يلا رح نمشي انا وياك ونروح نقطف عسل. اخر فترة كتير عم نحكي عن العسل اللبناني كتير مهم، عن النحل اللبناني كتير مهم. كتير قليل اني قربت على العسلات. رح فرجيكم اليوم unseen footage لأول مرة بقلب الأفير، ورح نحكي عن أهمية العسل. في عنا نحن مراعي واسعة كتير، في عنا عدد أزهار كتير متوفرة، وبالتصنيف الأزهار يعني صار ثنائية الغرض بتعطينا حبوب لقاح ورحيق مع بعضهم. في عنا نسبة حوالي 70% من هيدي النباتات نباتات طبية، فكرمال هيك بيتصنف عسلنا نحن مميز وعنده قيمة غذائية وطبية كتير عالية. عسلنا مميز حتى بالعالم، عسلنا مميز لأنه مخلوط من عدة أنواع من الأزهار عم بيجيبوها، مش مثل التصنيف مثلا اللي بيصير بأوروبا. بلبنان ما في تصنيف عسل، عندنا 3 مواسم اللي هن الربيعي تركيز بيكون على الحمضيات، عندنا المنطقة الوسطى التركيز بيكون على الندوة العسلية ميلا اللي بتيجي على أشجار السنديان، وعندنا العسل الجردي اللي هو مأخوذ من سلسلة لبنان الغربية وشوي من الشرقية. روعة من الروعات. عسل تحت الشمس لايف فريش هلا انشال، احساس ما في منه اثنين بالدنيا. واو، طعمة الطبيعة، حلاوته الكتير خفيفة، ريحته الحلوة كتير، في يعني الكاتشة فيها لبنان عن هالزلمة اللي هون. عصافير أطلعتكم تحت. وصلنا على قلعة نيحة الشوف. تعرفنا على أجواد رح يخبرنا عن هالقلعة، ينحفرت كلها بالصخر وإلها تاريخ كتير مهم بلبنان. ايه اهلا وسهلا فيكم. نحن هون طبعا بقلعة نيحة اللي هي اخر مدخل بمحمية ارض الشوف.
هيدي القلعة إجمالا لها تاريخ طويل، عمرها أكثر من 2800 سنة. إجا كتير حضارات عليها بس لحد هلا ما بيعرفوا مين أي حضارة من الحضارات اللي حافرة بقلب الصخر. شو الواحد بيشوف بالقلعة؟ هلا لما يصل الزائر على القلعة، أول شيء نحن بنعطيه نشرة مفصلة عن القلعة وعن المحمية، وبنفس الوقت القلعة بتحتوي على شي 8 آبار، منهم آبار للمي ومنهم مخازن كانوا يحطوا فيهم الحبوب. بالنسبة للغرف في عنا تقريبا شي 4-5 غرف كمان موجودين. هلا الغرف ما بينطلع لهم لأن عاليين بالطابق الثاني وما في لهم طريق للوصول إليهم. بعرفكم على روبرت أمريكاني، بس ما رح نحكي بالإنجليزي. إجا على لبنان 2011 ومن وقتها الغرم. ليش لبنان؟ ليش لبنان؟ لأنه مكان استثنائي جدا، وأهل لبنان يعني فيش منهم، وبنبسط هون كتير. هون خصوصا اجي لهون على منطقة الشوف كل سنة، وكتبت رسالة الدكتوراه بموضوع محمية أرز الشوف والمنطقة. فيعني كتير بحب لبنان، وبرمت البلاد ورحت كمان على الشمال هيك يعني. وبترجع دايما الصيف الماضي ما كان فيني اجي، ما كان فيني اجي، بس هذا الصيف جيت، وكمان بالمستقبل اكيد بدي اجي. وبحب لبنان والاكل هيش هيدا لنا امريكاني 100% امريكاني، بيحكي عربي اكثر من كثير منا، وبيرجع وبيسوق بلدنا وبيحكي عنه انه من احلى بلدان العالم. اكيد من احلى بلدان. ثانك يو شكرا جزيلا. خدها معك؟ يلا روح تفضل. يلا. هلو. هيدا اياد. وين رايحين؟ رايحين على الفرامة، بدنا نفرم الشفاي تبع الحطب. ليتس نفرم. يلا. سمعنا بالكومبوست، سمعنا بالفرم، خبرني. الكومبوست والفرم اللي هو من الشجر اللي نحن بنشحل، بنوسع الارض، بنشيل الشجر كرمال تفوت المعزه تاكل، تفوت عندها مساحات صارت للرعي. الفرم اللي بيطلع من ورا الشجر اللي هو نحن بنعمله البريكات اللي هي الوحده البيئيه، والفارم الثاني اللي بنعمل فيه الكومبوست مشان نخلطه مع المواد العضويه مع الاكل مع هذا، بنعمل الكومبوست منه. هو اللي بيفيدنا للزرع وبيفيدنا لكل شيء. مين ما كان في يشتري الكومبوست جاهز؟ اكيد كومبوست جاهز بينباع، والبريكات اللي هن كرمال الجمينه بينشروا. نعم. وما في شيء من الطبيعه بيروح جيعان. حرام واحد يولعهم قبوله ويحرقهم ويروحوا. هول يستعملوا وكثير مهمين. هي القبوله اللي عم تقول عنها انت اللي ولعها خرب الدنيا فيها، حرقت الاحراش. هربنا على المطبخ، ركضت على المطبخ تشوف شو عم بيصير، شو عم يتحضر. الحمص في ريحه كثير حلوه، مع ورمه. ورمه ولوز عم بيقلوش، ولبنه السردالة شغل ايدي، هيدا عم الجوز وخبز المرقوق. بعطيك 10 دقائق بعمل برمي بالجنينه ونجي بناكل. اوكي يلا ليتس جو. نحن زبون بيجي لعنا بيتروق، وكثير الناس بيحبوا خاصة من اوروبا بينزل بيقطفوا هن البندوره، لانه شيء غريب عليهم بندوره جبليه ما بيشوفوا منها غير عنا. ومثل ما شفت الخيار البندوره كله شغل هون، كله اورجانيك، ما في اسمده ما في شيء. واو بدي ادوق اثنين. قالت لي رح دوقك عصير الدبس وعصير التوت. طلع عندها طريقه كثير غريبه انك تثلجهم تاكلوهم مثل السوربيه، بتخف السويتنس تبعهم، بتخف حلاوتهم، قرشة جوزة من فوق. خبريني شو رح ناكل اليوم، خبريني عن اكلاتك. رح ناكل هريسه. هيدي هريسه، غرامه الهريسه. ايوه. اكلات تقليديه قديمه. اكيد.
هيدا بيوت الضيافة هيدا المطلوب ببيوت الضيافة، الأكل التقليدي القديم. وأنا بساوي الأكل مثل ما بناكله نحن. خلينا نحكي عن الهريسة، قديش بدها وقت طبخ، قديش مهمة؟ الهريسة بدك تحطها من عشية، بدك تزبط اللحمة، تنظفها وتسلقها وتغير لها ميتها وهذا، وبترجع بتحطها على نار خفيفة من عشية. مش نار لطيفة؟ لا تغلي شوي، بترجع بتحط القمح عليها كتير بحبها هالأكلة. ايه يلي اليوم ما بياكل هريسة، وأنا أكيد أنه أغلبية الشباب ما بتاكل هريسة لأنه يمكن شكلها ما كتير بشهي أول ما تبلش. هي طبيعي لأنه انطبخت ساعات وساعات وساعات، صح. بس أول ما تاكلوا أول لقمة شو بدي أخبركم، من أهم الأكلات. ورق عنب، فوارغ، كوسة، حمص مع قوارما. عم بشم وعم بحس نفس البيت، عم بحس غير إنه هيدا الشيء روعة. هلا رايحين على الكسارة. صحيح. رح نفرجيهم كيف بيكسروا الجبال وكيف بينزعوا جبال، وبنرجع وبنفرجيهم كيف البحث ببيعوا لك كل بلدان العالم. شو رايك؟ يلا بنفرجيكم الكسارة. قديش عم تبيعوا نقلة البحث؟ من كل عقلكم يكونوا ببيعوا بحث بالشوف، او يكون في كساره بالشوف تنزع الجبل وتنزع الطبيعه؟ اكيد لا. بس في حدا رح نقول قليل الاخلاق ايام الحرب، اما عمل له قرشين واستفاد على هذا الموضوع. فخبرونا اليوم شو هذا المشروع ونحن وين؟ هيدا نحن هلا بدي المشروع اللي كان كسارة بايام الحرب بجهود القيمين على المنطقه، رح يتاهل من اول وجديد ويتشجر. هسه فرجيك الميل تحت كله مشجر عن جديد، وان الله راد هيدا رح يصير المدخل الخامس لمحمية أرز الشوف من هون لكم شهر، ومن هون لكم سنة بتشوف الخضار هون كأنه الجبل مش ممسوك. ان شاء الله كل كسارات لبنان بتنعمل، ان شاء الله كل الجبال البيض البشعة بتتسكر، ومثل ما عم نشوف هون القعدة جاهزة، سنوبرات عم تنزرع وعم تكبر، وانا اكيد من بعد كم شهر نرجع لهون. ما بتعرف وما بنعرف، ولادي اكيد ما راح يعرفوا انه كان في كسارة هون. صحيح هذا اللي عم نتعب عليه، والجيل الجديد ما يعرف انه كان في كسارة ايام الحرب وكان في خراب وكذا. عقبال كل البلديات بدل ما تستفيد من شوية مصاري لانه بيدفعوا اجار، تشجرهم بس تنترك شيء لاولادنا، ما راح اقول اكثر من هيك. بلشت اكل رز اكل بيت، التبوله معموله بلا بصل متبله كتير منيح، كبه، باذنجان، وعندنا سلطه بقله ولوبيا. خبرينا اكثر شوي شو بتعملي، كيف الناس بتوصل لك، شو بتطبخي، وكيف تستقبل الناس عندكم؟ يعني بيتصلوا فيي طبعا قبل يومين، يعني عبر التليفون، عبر صفحات على الانترنت، على الفيسبوك. يعني عاملين صفحه اسمها مائدة درب الكرم، هاي باسمي لإلي. فنحن انه انا بسوي مثلا لوبيا من عنا من الحقلة، زرع زوجي، يعني نحن بنزرع البقدونس بلدي، البندورة، البقلي، كله هلا يعني منتوجات بلدية وكلها اورجانيك، يعني ما في مواد كيميائية. عظيم. اذا حدا بده يتصل فيها او بيحكيها دغري، اسمها البيج على فيسبوك باسمة زيدان مائدة درب الكرم، مظبوط، او بدق لمحمية أرز الشوف. اكيد بتجوا لعندها على البيت او بتوصلكم اكلات محل ما انتو، كيترينج او هون. ميرسي على استقبالك، على الاستقبال عندي بالبيت. انا رح اكل رز، بتعرفوا انه اطيب شيء عندي بالدنيا. البيت بيتكم، بتعتبر هون بيتك وما بتضحك. اهلا وسهلا فيكم. ماشي. واو، رز وتبوله روعه. صحتين. بخلص يومين بالشوف وعم بحكي مع حالي، ماني مصدق باللي شفته. على اساس لبنان الاخبار هو مجوي، بس كان كل شيء نظيف. على اساس لبنان كل العالم بتكب من الشباك، بس هون كل العالم عم تحافظ على ارضها. على اساس بلبنان كل المزروعات مرشوشه، بس هون كل شيء نظيف. على اساس بلبنان ناس ما بتفهم بالاورجانيك،
والعالم متروكة مثل ما هي، بس هون كل شي بالعكس. على أساس بلبنان ما في خضار، ما في أحراش، ما في محميات، بس اللي اكتشفته بياخد العقل. يومين بالشوف بعقده، وصلت لهون ماني عارف شو رح انتظر، وبرمت الحلقة اللي كانت عنوانها العلم، المحبة، الفهم. كل العالم عبالها تتعلم شي جديد، وفي ناس عم بتعلمها. كيف بدي انسى حسام يلي عم بيزرع أرضه وعم بيهتم فيها شجرة شجرة، حبة حبة، وبيفتخر أنه بيقطف وبياكل. كيف بدي انسى رمزي اللي كل حياته كان مزارع، كان يزرع كيف ما كان، كيف ما علمته الدنيا، كان يرش. لحديت ما اليوم رمزي بيحكي باسم الطبيعة، باسم الأورجانيك، ومنتوجه عم بيزيد ما عم بينقص. الدروبة، الشجرية، البيوت الضيافة، العالم اللي عم تطبخ ببيوتها، الناس اللي فيكم تعيشوا معها، مشوار بياخد العقل. وهيدا هو لبنان. ما حدا حكي سياسة، ما حدا حكي دراما، ما حدا ذكرني بالأخبار، ما حدا فتح تمه بشغلة، وحسيت حالي عايش بأحلى بلد بالعالم. هو لبنان، بس كأني عايش بأوروبا محل ما الناس بتحترم أرضها. هالأرض بليز تركينا لأولادنا، لأولادي ولأولادكم، تيحافظوا عليها ويحكوا عنها. مشوار بيعقد، بيخلص هلأ، وإن شاء الله يكون علم توعية لكل إنسان حضره يعرف كيف يتصرف، كيف يزرع، شو ياكل، وين يكب، وغيره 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 وغيره، تيضل أحلى بلد بالعالم. نلتقى مرة الجاي بحلقة أحلى، تنفرجي العالم قديش نحن حضارية ومنحب بلدنا.